يابا شلونكم، شخباركم؟ وهاي اليوم طلعنا خطية، هذا راميني. هذول الصياد اللي يجون لهنا، يعني انت تجي الصيد ليش ترمي؟ يعني هذا شي ما يأذيك. هذول اللي ترمون دراج او حجل يجون لهنا، شنو اللي يعرض له يرميه. هاي الصيادين يعني المبتدئين. يابا شي ما مأذيك، وهو يعني هنا يعني لا يمه بشر ولا هاي، شنو يطلع لك ترمي؟ ادري شجاك الصيادة جدة، فشلتوني والله العظيم. بيعوا كساريكم ويدوا بالبيت. يعني هو واوي، شنو يعرض لك راميه، حتى الططوة والزرزور ترمونه. شبيكم يا ابوي يا ابو؟ تحياتنا للصيادين المحترمين، وفي امان الله، ولا تنسونا باللايك والاشتراك بالقناة، جزاكم الله خير. والما يعرف هذا ابو الويو، هو الواوي والثعلب الماكر، بس هو لا ماكر ولا شي، لو ماكر كان ما رموه. يلا باي باي.